انا نحب نعيش هكاك، انا نحب نتزوج هكاك. كل انسان، انت قادرة ولا قالت قادره. وقت اللي انت قبلت، فهمني، ونهار اللي جيت، فهمني، لا باش نجيبك نلقى كل شيء ما فماش، نلقى العراء والقراه كشفين وواحد وكذا، احنا ما تفهمنيش في هذا. من اول نهار عرس تحكي؟ أه؟ معناها من ليلة العرس. من اللي نهار ده اللي يعطيك الصحة ليك الكذا اللي فهمنا فيه كله ما فما منه حتى شيء، فهمني. كملت العرس بتاعك؟ كملت العرس نتاعي normal عادي، مشيت الوالد. علاش؟ على خاطر ما نحبش انا نبكي على انا عندي سبعة بنات اخوه وامهم، وما نحبش المراة، دمعه المراة نخاف منها، دمعه المراة نخاف منها. راهو هذيك دمعة المرأة إذا هبطت، علاش؟ على خاطر ما لا حول ولا قوة لها. حسب الظلم. يعطيك الصحة. قديش عشتوا مع بعضكم؟ م? قديش عشتوا مع بعضكم بعد؟ عشنا 43 سنة. 43 سنه، وبعد طلقت؟ طلقت. توا عندي من 2018 اليوم هذا مطلق، الحمد لله يا رب. وما خرجتهاش من الدار، ما خرجتهاش من الدار، وعطيتها حقوقها وكتبت لها الدار باسمها وللتاريخ راهو. وعندي حانوت مواد غذائية عطيته لها، هاني توا عايشه وحدها. اما ما قبلتش. ما قبلت. انه فما قواعد حطيتوها وتم. يعطيك الصحة وانت ما حبيتش يا تنسى ما, لا ما حب ما نجمش فترة نعيش بها. العرس. ما نجمش نعيش بها هكاك، ما نجمش نعيش بها. انا عندي حاجة اسلوب تركيبة خاصة، يلزمني التركيبة نتاعي هذيك تقبلها كيما انا باش نقبل تركيبتك انت، فهمني، باش نجموا نعيشوا مع بعض. اما انا تركيبه وانت عكس تركيبتي، ما نجمش نتفاهم انا وياك. ممكن. ما فماش ما احن من الخالق، ما فماش ما احن من الخالق يا ودي. بني ادم ما عنده حتى شيء يا ودي، يا ودي، ما باللي باش يفكر، باللي باش يوصل، ما ينجمش يوصل الحاجات اللي ربي سبحانه عز وجل اعطاها للبشر نتاعو، للمخلوق نتاعو، فهمني. ولهذا الاسباب الكل، الاسباب والمسببات هي المجله. معناها بالنسبة لك انت يلزم مراجعه بالنسبة لي مجلة يلزم يعطيك الصحة، يلزم الحرية هذيك يعطيها شنو المعنى نتاعها الحريه؟ مش مسايبه حرية نعمل اللي نحب. الحرية دي محدوده. لا، وين محدود؟ ما فما حد شيء، ما فما حد شيء. لا لا، خارج ولا ما فماش فما حد شيء. مجلة الاحوال الشخصية تحكي على حق المراة في الميراث. هي حق اللي هو موجود في يا اعطاها ربي. ويحكي على هي اعطاها ربي قبل ما تعطيها انت. هذه ما نمنش بها انا نمن بالايه، نمن ربي اش اعطاه ربي، شنو اللي اعطاه، شنو اللي اعطاه الحقوق هذيك مكتسب من عند ربي سبحانه للمخلوق. البشر ما عنده حتى شيء، شيء ما عنده. سلطة الرجل وين يعني؟ أه؟ سلطة الرجل على العائلة وين؟ ما عادش، ما فماش، خرجت، لا خرجت، لا خرجت، ما عادش جمله. والراجل تو راهو فما ناس، فما رجال راهو قابلين الضغط، قابلين الضغط. علاش؟ على باش ما تتشتتش العائله. كيف انا تو صارت لي؟ كيف انا قابل الضغط باش ما تشتتش العائله. بعتك الصحة، قبلت الضغط وفي الاخر، فهمني، لا وقت اللي كبروا وتزوجوا. يعطيك الصحة، بنتي تزوجت من هنا وانا طلقت من وحكيتها لها من قبل وعلى علم الولاد. ها يا ما خاطر ما قدرتش. لا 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 لا، هذه نوع اخر، هذه نوع اخر. انا وقت اللي مشيت خطبت، فهمنا على الشروط الكل، فهمني، في بالي شيء معناه. نهار اللي مشيت جبتها. شنو القواعد اللي تفاهمتوا عليها؟ شنو؟ قواعد على نتاع الاسلام، ما عندي حتى شيء. واجباتك نحو الزوج، يعطيك الصحة، وفهمني. لا مثلا الحفلات وكل مزاود وكذا، هذاك كله من زمان، من اهل الشيطان هذاك. هذيك يعني تفهمنا يعني اللي انا ما نقدرش. لا، انا نحب نعيش هكاك، انا نحب نتزوج هكاك. كل انسان، انت قادرة ولا قالت قادره. وقت اللي انت قبلت، فهمني، ونهار اللي جيت، فهمني، لا باش نجيبك نلقى كل شيء ما فماش، نلقى العراء والقراه كشفين وواحد وكذا، احنا ما تفهمنيش في هذا. من اول نهار عرس تحكي؟ أه؟ معناها من ليلة العرس. من اللي نهار اللي يعطيك الصحة ليك الكذا اللي فهمنا فيه كله ما فما منه حتى شيء. فهمني؟ كملت العرس بتاعك؟ كملت العرس نتاعي normal عادي، مشيت الوالد. علاش؟ على خاطر ما نحبش انا نبكي على انا عندي سبعة بنات اخوه وامهم، وما نحبش المراه، دمعه المراة نخاف منها، دمعه المراة نخاف منها. راهو هذيك دمعة المرأة إذا هبطت، علاش؟ على خاطر ما لا حول ولا قوة لها. حس بالظلم. يعطيك الصحة. قديش عشتوا مع بعضكم؟ م? قديش عشتوا مع بعضكم بعد؟ عشنا 43 سنة. 43 سنة وبعد طلقت؟ طلقت. توا عندي من 2018 اليوم هذا مطلق، الحمد لله يا رب. وما خرجتهاش من الدار، ما خرجتهاش من الدار، وعطيتها حقوقها وكتبت لها الدار باسمها وللتاريخ راهو. وعندي حانوت مواد غذائية عطيته لها، هاني توا عايشه وحدها. اما ما قبلتش. ما قبلت. انه فما قواعد حطيتوها وتم يعطيك الصحة. وانت ما حبيتش يا تنسى ما, لا، ما حب ما نجمش فترة نعيش بها. العرس. ما نجمش نعيش بها هكاك، ما نجمش نعيش بها. انا عندي حاجة اسلوب تركيبة خاصة، يلزمني التركيبة نتاعي هذيك تقبلها كيما انا باش نقبل تركيبتك انت، فهمني؟ باش نجموا نعيشوا مع بعض. اما انا تركيبة وانت عكس تركيبتي، ما نجمش نتفاهم انا وياك. ممكن لانك عرست زواج تقليدي، المراة ما تعرفهاش قبل، أي ما تعرفش هي ما تعرفكش وانت ما تعرفهاش. لا لا لا، انا ولو طبيعي جيت ما ركبتش على سامحني. بعضها. سامحني، انا لو هربت، انا مولود في تونس، انا هربت لهنا على خاطر صارت لنا برشا cas génération تاعي انا حصلوا. شنو اللي حصل؟ حصلوا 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 حصلوا. الدين ما فماش وقتها في السبعينات، مازلت انت مازلت. السبعينات مازلت ما فماش في دين؟ السبعينات ما فماش يا ودي، ما فماش حتى امراة تخدم في منيله ونظيفه. ليه ليه؟ سامحني، ليه في معمل ولا في وظيفة ولا في lycée ولا ليه ليه ما هيش نظيفة عندي. ليه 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 ليه؟ معناها contre. ليه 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 ليه؟ هي مش contre ها. ليه؟ سامحني، ليه مش contre ها؟ ليه ليه؟ خو ما عندك فما اساليب وفما حقوق، فما اساليب وحقوق، ما تتحداهاش ما تتعداهاش، خاطر احنا اسلام راهو، احنا ماناش بلاش دين، احنا عندنا دين هو المتمسكين به، ما نجموش نغيروه. تشوف فيه في المجتمع التونسي؟ ليه المجتمع توا ماهوش خامج جملة، مجتمع خامج عندي انا، مجتمع ماهوش مجتمع. ليه ليه؟ ما عرفتش تخرجنا ما من هوش الملة هكا. مجتمع، ما هوش مجتمع جملة، خارج على النطاق، خارج على النطاق، مجتمع لا علاقة، لا علاقة. كيفاش؟ كل لا علاقة. كيفاش مثلا كيف؟ لا علاقة، لا علاقة. كيفاش خارج احنا على النطاق؟ خويا، احنا توانسة. المرأة سامحني. اللي سامح تحت- إيه. احنا توانسة نتأثروا ياسر، نتأثروا ياسر وقت نشوفوا حاجة نتأثروا بها ويلزمنا فهمني لا كذا وكذا وكذا ونقلدوا، ولكن ما نعرفوش الحقيقة، نقلدوا هكاك. إنسان كان في الظلمة سطعوا الضوء شيء تجهر ما عادش فهمني لا. ياسر ياسر لا علاقة، لا علاقة بالبلاد، لا علاقة. بالنسبة لي أنا راهو كل إنسان وتركيبته، راهو كل إنسان كيفاش خلقه ربي سبحانه عز وجل، وكيفاش فهمني اللي يحب يسير وكيفاش يحب يعيش، فهمني؟ ما عندي حتى غاية أخرى يعني. أما بالنسبة لنا احنا بعاد ياسر، بعاد ياسر، بعاد بعاد على الحقيقة بعاد. يلزمكم يا ناس، يلزمكم تفهموا اللي راهو فما دين هو اللي هو اللي ضغط علينا، هو المتمسكين به، واعطانا ربي كل شيء، كل شيء اعطاه لنا ربي، كل شيء وفر لنا. انت ما غير ما تعطي حق المرأة، ربي اعطاها حقها ووفاها من غادي لغادي. ولا تخرجوهن من بيوتهن. انت ما عندك شيء، راهو يكذب عليك لو ما عندك شيء. لا انا نجي نعطي حق المرأة نكذب عليها فهمني لا ونخليها فهمني لا تعيش في متاهات وتعيش على خاطر. علاش ما فهمتهاش انت؟ انت وقت جعلت الودي ما قريتهاش ساعة قبل، قريها ساعة خل تعرف باش وقت اللي انت فهمني لا انت تعطيها الحقوق هذه هي وحدها توزن.